يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو بمن استحفظه رقيب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في عدمته رحيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا الله من النار يا رب، يا حليما لا يجعل، يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف، يا وهابا لا يمال، يا قاهرا لا يغلب، يا عظيما لا يوصف، يا عدلا لا يحيف، يا غنيا لا يفتقر، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يغفور. سبحانك يا الله.